انا في 75، 1975 في المسيرة كنت في دمشق، كنت نقرا الرياضيات وتخرجت استاذ ديال الرياضيات، ولكن قلبي واحساسي وشعوري كان هنا واخا انا في دمشق في 75 هذا. فمن بعد الحمد لله كتب لنا ربي نيجي لهنايا واجتمعنا مع اهل المسيره، هذا سنين طويله. انا الان سالت تعليم مهمتي، خدمت 40 سنه وانا متقاعد الان، واحنا عايشين الحمد لله. وحصلت على الجنسيه المغربيه، انا فلسطيني حصلت على الجنسيه المغربيه من دخولي الى المغرب، والحمد لله الله اكرمنا بالنصر الكبير هذا اللي حصلنا عليه في هذه الايامات، الاعتراف العالمي في المسيره، اعتراف دولي وعالمي، والله يكمل المسيره، نبقى دائما في مسيره. الدبلوماسيه المغربيه دبلوماسيه فيها شيء من العبقريه، ولكن كان طالها واحد الوقت شيء من الجمود طويل، كانوا عولوا على الجزائر والجزائر لا يعول عليها، ولكن الحمد لله الان بدا، لابد من التفاهم، لابد من في النهايه الحق ان يظهر، ولا بد للناس ان ينصاعوا الى الحق، هذا هو المنطق. تبارك الله عليك يا سيدي، الله ينصره ويزيده نصر على نصر ونور على نور وفتح على فتح وخير على خير في كل وقت وحين. والصحراء مغربيه وغتبقى مغربيه، وعاش الملك، والله ينصر سيدنا ونصر الاسره العلويه الشريفه الكريمه. الحمد لله، حنا شعارنا الله الوطن الملك، والصحراء مغربيه وغتبقى مغربيه، و50 عام وحنا تنتسناو في الصحراء مغربيه، والحمد لله اليوم داكشي اللي كنا طامعين فيه، الحمد لله اليوم الصحراء مغربيه وغتبقى مغربيه. ما تنساش تدير like وتخلي رأيك، رأيك كيهمنا بزاف.